هذا الباب هي من أجمل الأبواب في مدينة تلمسان، شيدها المرينيون، وهي باب المسجد المريني اللي شيدوه أبو الحسن المريني حوالي 1339، وهي من أجمل الأبواب، هي من الخشب الخالص مغلفة بالبرونز، وتدل على النمط المغربي الإسلامي. رحنا هنا في مجمع العباد. مجمع العباد هذا اللي شيدوه المارينيون كي جاو لهنا في الحصار الثاني حوالي 1339. بناو لنا القصر، بناو القصر، ابو الحسن الماريني بنى القصر نتاعو وبنى الجامع حوالي 1339، وبنى لنا المدرسة وعمل الضريح نتاع سيدي بومدين شعيب. المدرسة فهو عملت اول مدرسه اسلامية على النمط الاسلامي عملوها الموحدين. صحيح، الموحدين هما اللي كانت عندهم الفكرة باش يعملوا المدارس، كانوا شغوفين بالعلم. من بعد المارينيين هما الزوجين اللي بيقلعوا في المدارس يخدموا. هذه هي المدرسة الشابة بزاف على النمط الاندلسي المغربي الاسلامي. احنا بنينا حاجه، بناو حاجة الجزائريين بيديهم، وشوفوها اليوم ما كان والو، ما كاش اثار من صنع يدينا، ما كاش اثار من صنع يدينا.